كيف العادة ديما المفاجات في 260. اليوم كاين واحد challenge غنشوفوا مع الكليانه ديالنا. السيدة شنو سميتك؟ رحمه. رحمه. السيدة رحمه غنشوفوا معاها واش غتقدر لينا وتشوف شحال يمكن يكون عندها في هذا ال panier هذا، ولا جابت هذاك الشيء قريب غتربح معنا bon d'achat. نمشيو la caisse. ان شاء الله نتوكلوا على الله. يلا رحمه اختي، شحال قلتي لينا؟ ما بين 500 و 700 درهم. صافي هي هذيك راه قريبه، جابت 717 درهم، ربحتي ال bon d'achat ديالك. وبالنسبة للمحل ديالكم ما شاء الله راه عنده واحد ال réputation زوينة بزاف، وماشي la première fois، ça fait X temps انا كنجي هنايا. Vraiment التعامل surtout ديال الناس اللي خدامين هنايا، vraiment ماشي حيت كنهضر معاكم، mais vraiment التعامل ديالهم زوين بزاف، و bonne continuation. شكرا، الله يحفظك، بارك الله فيك.